سلام البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم مع فيديو جديد اللي غادي نقدم لكم فيه طريقه سهله بزاف باش تقدروا تصايبوا دي نيم او بيان دي بريوات صغار اللي يقدروا ينفعوكم بحال عشاء ولا كومبانيون ديال شي سوب حريره. سورتو دابا مع رمضان كنبغيو ناخذ شي حاجه هكا خفيفه في المغرب مع لا سوب ديالنا، ولا نقدروا نخدموا حتى في السحور. دونك هاد الوصفه هذه ساهله، ما كتسالش بزاف ديال الوقت وماشي بزاف ديال لي زانغريديون. اول حاجه غادي نحتاجو مقتضيله ديال الزيتون اختياري، ممكن ديروا الحار اللي كيعجبكم، ممكن ديروا مقتضيله بوحدها، ممكن ديروا كاشير. انا دونك كيعجبني المقتضيله بالزيتون، دونك اختاريت انني هو اللي نخدم. من بعد عندي 3 ديال البيضات اللي شديتهم وحكيتهم، و فروماج ادام غابي حتى هو. المهم نتوما تقدروا ديروا لا كونتيتي اللي بغيتو، انا ما عنديش بزاف د الورقه دونك ما درتش بزاف. وغادي نحتاجوا الورقه ديال البسطيله بزار والملحه. و انا باش حكيت المقتضيله والفرماج والبيض بهادي بالحكاكه الغليظه. دونك دابا غادي نوريكم الطريقه باش غادي نجمعوها. دونك ما تحتاجوش بزاف، كنا كنعرفوا نصايبوا بريوات، مي كوميم غادي نوريكم كيفاش كندير ليهم. من بعد ما جمعت لي زانغريديون ديالي بثلاثه بيهم، كاشير او بيان مقتضيله فرماج احمر والبيض. ما غاديش ندير الملحه بزاف حيت ديجا عندي كلشي فيه الملحه من غير البيض، دونك غير واحد رشيشه. وغادي نزيد بزار حتى هو، ما غاديش نحاول ما نديرش بزاف، ما يجيناش حار بزاف. على هاد الطريقه هادي صافي. دونك كنحاول غير نجمعهم بحال هكا، نخلط وصاف هكا. غادي نبدا نعمر في الورقه ديالي. من بعد ما بديت كنلويها على شكل بريوه، دونك مخصنيش نعمرها بزاف باش ما تعجل لياش. وهذه هي الطريقه باش هذه لا فورم ديالها، ما نحاولوا ما نعمروهمش بزاف. فوالا غادي نكمل بهذه الطريقه هذه. من بعد غادي ندخلوهم الفران. نقدروا اننا نحتفظوا بهم في الفريغو، من بعد ملي نبغيو نحتاجوهم نجبدوا لا كونتيتي اللي بغينا نديروها في الفران. من الاحسن انا كنفضل اننا نديرهم في الفران، ندهنوا لا طايب شي شويه ديال الزيت احسن من اننا نقليهم باش ما يجيوناش مزيتين. وفوالا انا غادي من بعد غادي نوريكم ملي غيطيبوا كيفاش غادي يجيو. من بعد ما طابوا لينا البريوات ديالنا هما بحال هذا الشكل هذا، انا درتهم في الفران. تقدروا تقليوهم، ولكن من الاحسن باش ما يكونش فيهم الزيت بزاف، من الاحسن انكم ديروهم في الفران، دهنوا لاطا بشي شويه ديال الزيت، ومن بعد يدخلوا الفران واحد ربع ساعه ما كاملاش، وكيكونوا هكا واجدين، كيجيو زوينين وبنان بزاف. انا غادي نحاول نشوف نقطع معكم وحده باش تشوفوا كيفاش كيجيو من الداخل. كما كتشوفوا كيجيو بنان بزاف. كنتمنى انكم تجربوهم وتردوا عليا تقولوا لي ولا فيديو واش عجبتكم لا غوسيت. نتمنى ان شاء الله الفيديو الجاي انكم تكونوا تعطيوني لي كومونتير ديالكم، وهكا تكون لا فيديو ديال هذا النهار سالات. ما تنساوش تابوناو وتتبعوني، وراه ديما نبدا نحط لكم الجديد. السلام عليكم.